خوك. سايس خوك. يا جميعة، ودي جاتني فكرة مزيانة ل maximum، بالرسمي كان تقفوا معايا ونعملوها. ريت توا في confinement couvre-feu، يا ودي الفلوس اللي ما ندخلوهم بالله العظيم، بالله العظيم، بالله الكريم، السويسرا ما دخلتهمش. ان شاء الله خير يا سمنطة، ايش من عاملة باش تعمل؟ احكي لنا عاد، ايش فما؟ يا بالله ايش عنده يعمل؟ بالله ايش عنده يعمل؟ يعمل عنده في عنقه، ايش عنده باش يعمل سمنطة؟ تي هو ما فماش couvre-feu، ما فماش confinement، تي كان روح بدينار لدار وسلكها، النهار كامل هو قاعد في ال rond-point، امشي لقاوة الحوج، او تعدى منه، امشي للسبيسرية يدوج على حاجته، يا ما عنده ما يعمل، يدك في عنقك تعمل ايه سمنطة؟ بالله سي حمادي، انا نعمل يدي في عنقي، به ها باش نعمل انا تو هذا ال projet، وحب لك ربي وتقولي ندخل معاك هذيك معناها collaboration شريك، فهمتني؟ يا ودي يستحيل نوافق. تي بالله صلوا على النبي يا جماعة، ديما بالعرك متاعكم، تي بالك المشروع متاعو يطلع ناجح، تي عطينا يا سمنطة نعملوا دراسة مشروع، كان حلو ونصدموا جميع، انشق. بيه يعني باش ننشق، لحظة برك بيه. تعرف شنو هو الموضوع؟ هم التوانسة هابلين كل على القهاوي ويحبوا يموتوا على القهاوي، وقالك في رمضان كيفاش فماش قهاوي، انا جيت solution. بالله شنو هي ال solution اللي جاتك يا شو اسمك يا شو اسمك، نسيت اسمك يا سمنطة، انطق بالله شنو هي الفوزة اللي باش تعملها بدخل بها الفلوس؟ قالوا جماعة هابلين على القهاوي، اش باش تعمل؟ باش تعمل روحك capucin وتعدى العباد زعما انت قوة. بيه ركزوا معايا تقول لكم فازة كيفاه، نهبطوا على فيسبوك وفي الانستغرام نقولوا قهوة سمنطة تعمل livraison تاع قهاوي، تبعوني مليح. بيه يا سيدي انا نتبعوا فيك يا سمنطة. اي بيه automatiquement العباد يدخلوا على ال page يبعثوا لنا يقولوا لنا مثلا نحب 4 اكسبريس 6 capucins direct mélangé، فهمت؟ هاي حتى لو فاهمينك. ومن بعدين بيه نمشيو لهم باش يطلبونهم ونوصلوا لهم للدار نتاعهم، ناخذوا ما عندهم الفلوس ونقولوا لهم هذوما فلوسكم، لحظة نوصلوا نعصروا لكم القهوة ونجيبوا لكم القهوة للدار باش تخلط سخونة، فهمتني؟ بلاي بل وعلاش مش تهزلهم القهوة من الأول؟ يا ودي ما هو ركز، هذيك فازة باش يقولوا لنا مش بكم جيتوني بلاش قهوة، نقول لهم بالعاني خلينا ما عندكم فلوس خاطر ما فوقناش صرف، تو نرجعوا نصرفوا عنا ونرجعوا لكم بالقهوة، فهمت؟ اي ومن بعد يا سمنطش باش تعمل؟ ما تقوليش باش تقلبهم. صلي عني بيه، قالوا نقلبهم، يستحيل ان نقلب في confinement سير الايام، اي اما مع كورونا يستحيل، ذاك اللي مازال نعمل الحرام. اي باهي على اساس مش في ال confinement مش حرام. اي سيدي خذيت من عندهم الفلوس ومن بعد نرجع لهم باقي، يقول لي هو ويني capucin مثلا، نقول له راهو مقصوص، فهمتني؟ نحب نعمل لك قهوة عربي. اي ومن بعد كان قال لي ايه نحب على قهوة عربي، نرجع للدار نقول احنا يتحضر لي قهوة، نوصل لي هيلو، فهمتني؟ ونروح en plus ناخذ عليه bénéfice ولا شي يقولوا له معناها frais، فهمتني؟ اي سيدي باهي، supposons قال لك رجع لي فلوسي بطلت. وقتها نقول له عاد راني جاي نمشي للقهوة، فهمتني؟ ومن بعد نكلموهم في التليفون نقول لهم راهو جايك ب capucin، وقفوه جماعة معناها في الكياس، قالوا له كيفاش ما عندكش اذن تاع جوالين ودوروه، فهمتني؟ نخدموا نهارين بالله العظيم بالله الكريم ونولوا des milliardaires. وي باهي سيدي مانا نبداو من غدوه. وي مشيت معاك يا سمنطة، اسمعني بالله ترى خنذوق القهوة اللي باش تمد لهم منها. ليه ما مقصوص مزيان. سايس خوك. سايس خوك.